واليوم باش نجاوبكم على الاسئله نتاعكم الكل. اون فوا فو كيستيون في انستغرام وسط الجمعه، واليوم باش نجاوبكم عليها. لقيت اكثريه الاسئله الكلهم محورهم وموضوعهم الوحيد هو الكورونا المحنونه. دونك اليوم باش نجاوب على اسئلتكم الكل على الكورونا المحنونه. اما قبل كل شيء كان ما تمشيوش تعملوا سانسكرير على الباج يوتيوب وكتدوير على انستغرام وسابوني دوير على باج فيسبوك، هاكم كلهم محطوطين قدامكم. ما تنساوش واكتيفيو هكا البتيت كلوشيت او هكاك كل نهار حتى تعرفوني وقت جيت جينيرالمون نهار لحد مع ال11 نتاع الصباح، وان شاء الله ربي ما يزيد علينا كالخير. يا سيدي نجم تاكد التليفون العزيز الغالي قيد اسئلتكم ان شاء الله نجاوب عليهم الكلهم. وبالنسبه للاسئله الاخرين اللي ما عندهم حتى علاقه بالكورونا المحنونه اللي هما ماهمش برشا، خاطر الناس الكل تسال على الاسئله تاع الكورونا المحنونه نجاوبكم عليهم المره الجايه ونعمل FAQ واحد اخر. باهي يا سيدي نبداو. ياسمين استيوس غلبت بيهم لي فيروس سينو الحمد لله على سلامتك. يعيشك يا ياسمين، يفضل يا ياسمين يخليك ربي نجح. استيوس حد شيء بالحق je n'ai pas fait de remède de grand-mère ni de astuce magique ni حتى شيء. نكذب على ربي حرام، ندعي ان شاء الله ربي يشفيني اكثر من هكا. ما عملت حتى شيء، ماكسيموم يطرف تيزانه بالجنجان وطرايف قارص وطرايف عسل، اما راني انا مانيش عامله كبيره دونك حتى شيء. ناخذ في دويت في وقتهم والراحه ثم الراحه ثم الراحه. اللي بعده يبقاو يساعدوا شوي لا تونيزيان. قالت لي فاطمه يا اخي عندك الكورونا. لا تونيزيان وخايتي وينك يا خايتي قريب نبره وانت تو تسال فيا عندي الكورونا ولا ما عنديش. عندي جي تي تيستي بوزيتيف للكوفيد 19 المحنون. انسويت مرام رجعت تذوق ولا مازلت؟ الوغ اكتويل انا اليوم يوم الاربعاء نصور باش نحط لكم الفيديو نهار الاحد. التوا ربي مازال ما كرمنيش وليت نذوق، بالكش من هوني نهار الاحد نفرحكم نقول لكم راني نذوق. اما توا في اللحظه ذي اللي نحكي فيها معاكم ضربت لها عند الاول مقرونه حاره تلشش لساني وشفايفي، اما نادا المطعم يجيبوا ربي. اللي بعده نداء فاطمه شنية الاعراض اللي جاوك من الاول؟ يا سيدي خلينا نحط هذايا باش نحكي لكم بالكدا على الاعراض اللي جاوني من الاول. الوغ بيتي ايدي باتت انا قمت الصباح نلقى دراجم يوجعوا فيا ومنفوخين هكا مخفقه ولا كيفاه. يا اخي اتصلت بالطبيب قال لي باز سامحوني حاشيكم حاجه قلتلكم عندي بلغ. دونك كي كلمت الطبيب قال لي مادام فما بلغ ودراجمكم قايحين ومنفوخين راهو بروبابلمون انجين. دونك على اثره انا في بالي انجين وعشت لي سيمبتوم الاولانيين كلهم على قايد على انجين. بديت ناخذ في دي انتيبيوتيك نتاع الانجين اللي هو كلاموكسيل عادي. تليفوني يضرب نحطو سيلانسيو ونرجعو نحكيو. دونك عشت اعراضي الكل على اساس انجين عاديه. دونك شويه سخانه برشا سخانه تهسيس هكا في بدني خشمي مسدود وبداو يمشيو بيا الاعراض ويزيدوا. دونك مازالو شي الاسئله بقيت نكملهم. Lorsque vous avez eu le virus, avez-vous senti une difficulté à respirer et le nez bouché? Alors le nez bouché, oui. Une difficulté à respirer. Je n'appellerai pas ça vraiment difficulté à respirer. Je l'appellerai خشمك مسدود نفس فمك بسيف اللي نعمل فيكس منه ومنه. C'est une astuce qu'elle avait, ça compte pour une astuce. أما وين نمرض قريب أنجين اللي هو خشمي يتسد نجي في الليل قبل ما نرقد نحط راي فيكس منه وراي فيكس منه. شو نحكي لكم على الكوروندير؟ حاجه تعمل كيف نضربها قد في الليل نرقد كوم بيبي. مي سينو درت في الايامات الاخرانيين اللي هما اللي انا فيهم توا والجمعه اللي فاتت كلها ولات عندي برشا كحه والكحه ترجعني نجبد نفس ديفيسيلمون. مي الحمد لله لاباس. هاي pourquoi t'as pas fait la distanciation avec ta fille وانت مريضه؟ ايوا شدي زاده في حد ذاته موضوع pour la simple et unique raison que c'est son médecin هو اللي قال لي هكاكا. باهي انا فتكم بالحديد. انا قبليكا كي قلت لكم راني انا عملت انجين لو لوندومان. لا هو في النهار بيدو كي روحت بقميره من الكراش روحت عندها سخانه وانا جني وجنوني سخانه.
اي مرض اخر جو بو جيري. ما نخاف ديما في الليل لا تطلع لها سخانه. اون ايتي نهارتها فوندردي ونغدو الصباح قامت عندها سخانه. سبت جريت بها للبيدياتر خاطر نخاف يجيني سبت وحد في الويكاند وما نلقى ما نعمل. كي هزيتها البيدياتر تفقدها قال لي عندها اونجي. فاليدي ما ينجروا عنه. كي مشيت انا عملت التيست طلع بوزيتيف. طلبته في التليفون قلت له راني انا بوزيتيف راهو هكا وهكا وهكا وهكا. قال لي دونك راهي كيفها كيفكم مادام عملت اعراض نتاع سخانه سي بروبابلومون لو كوفيد اي بورتور دو فيروس. مي الحمد لله يا ربي الاولاد الصغار ما يمرضوش بالكورونا كيف ما احنا يمرضوا مش ما يمرضوش اما يبورت لو فيروس اما لي سيمبتوم تاعهم ماهمش كيف ما دي ادولت بور جو نسي كال ريزون. دونك لازمك تخليها بحذاك في الدار وتقعد معاك الكونفينمون باسكو لو ريسك على العباد اكثر من الريسك نتاعها هي على روحها. هي اليتي سوز انتيبيوتيك تاخذ في دواها على روحها اما كان تمشي حدا مماتها ولا حدا عزيزه ولا حدا اي حد تنجم تعديه فيك هي ديجا ال بورت لو فيروس هكا. دونك قعدنا اسره مع بعضينا حبينا بعضنا تعرفنا على بعضنا غنينا معنا في الكونفينمون تاع مارس غنينا سيتو سيتو للعباد اللي تتفرج في فاتمه قبل العباد اللي هو كل نهار الثلاث 8 تاع الليل الباج نتاع فازا فيسبوك وانستغرام. اللي ما يعرفوش القصه هذه نحكي لكم عليها اللي قميره في الكونفينمون تاع مارس عديناها يلزمك ما تحكيش بالكدا وقتها امشي غني سيتو تطورنا توا في الكونفينمون هذايا تطورنا برشا. اللي يقول لك توا اللي تحب بيت شاو مش بلا بيت شاو واسبوعي وعزه واسبوعي صباحا مساء ويوم الاحد اللي واحد يقول لك بطريقه احنا مسلمين الابيض والجنريك نتاع في حال. صدقوني الكورونا اهون. بونجور عملت بيسير لقميره واللي بيان بربي وهي معاك ما تتعداش. بون بور لا دوزيام بارتي جاوبت عليها. بور لا بروميير بارتي كيف سون ميدسان قال لي زايد انه نعملوا تيست بيسير الطفل عمرها عامين. دونك ما سنا فريمون اوكين امبورطونس والا حتى شيء ما عندنا علاش نعملوا له سوا شنو هي الاعراض اللي جاو كي مرض بالكورونا. دونك ابار دريجمي المقيحين اللي قلت لكم عليهم سخانه دي كوباتور ملحق بدن يوجع خشم مسدود. ومن اهم الاعراض اللي جامي نساهم في حياتي هما اللي انا لا نشم ولا نطعم مي فريمون غان دو تو. وبعد بودا سيغتان مومون لا نشم ولا نطعم ودياري اش عملت فيا كي دياري محموده. وبعد وقت معين ولات عندي برشا كحل. هذوما هما نورمالمون توت لا ليست دي سيمبتوم. الكاستيون اللي بعدها نتاع مريم قالت لي votre expérience avec le virus. أول retour sur expérience هو نحمدوا عليه ربي الحمد لله يا ربي وجه وقفاه اللي احنا لاباس فما على خاطر عباد كي سوفر ومازالوا يسوفر encore de ce virus اللي ils ont du mal à respirer ou ils sont en détresse respiratoire اللي الله يرحمهم توفاو اللي تعبين برشا. دونك انا حتى شيء نتسمى جو ني اوكين اكسبيريونس الحمد لله يا ربي بالحق لاباس اون غريب صعيبه شويه تفشلت شويه اما الحمد لله يا ربي ماني جو ني با ا مو بلاندر. وثاني روتور سور اكسبيريونس جو ديري اللي سو فيروس والمرضى هذيا خلاتني نكتشف نعمه الحواس اللي ربي عطيهم لي. ما تخيلتش نهار اللي لو فات اللي باش نفقد حاسه الشم وحاسه الطعم ça va me bouleverser autant. محليه الاحساس كي ترجع تشم. كنت نحس في روحي ضايعه في بحر الظلمات. لا نشم برفان لا نشم راهو سي بيزار راهو واحد يغزر الحمد لله يا ربي وقعد يسمع ويتحرك على يديه وعلى ساقيه ويمس اما تبدا تدور في الدار ما تشم حتى ريحه. حرقت طنجره وما شميتهاش مش طنجره هما 12 حاسيل الطرف الايامات اللي قمت طيبت فيهم الماكله تشيت والماكله بلا مطعم ولا بلا روح ولا كيفاه ما فيها حتى مطعم حسب ما يقول راجلي خاطر وقت مازال يطعم انا ما نطعم جمله واحده. مستانسه باش نعرف روحي بنتي عملت حشيكم كاكا ولا لا نشمها كيف ما عادش نشم فيها. هذيك المحله رحمه انا عند ربي انا ما ندفعش الشم سي ميشان بدير شنو اخر واحد لا يشم يطعم يعني بالحق ما نعرفش. انا هذايا اهم روتور سور اكسبيريونس من الفيروس هذا نحمد ربي على الحواس قداش حاجه تري امبورطونت من عند ربي. دونك الحمد لله. اي سؤالي بعد ريحه بابوما باش نسألك يا اخي حاسه التذوق والشم يغيبوا كومبليتلي ولا جوست يضعفوا. الوغ بابوما يا ريحه
ينقطعوا. تعرفوا انقطع الإرسال والبث والصورة والصوت جملة نادى حتى شيء. قلت لكم قبلي كان الطنجرة تحرقت شاطت كحلة ولات لونة وأنا ما نشم في حتى شيء مقلي. فوالا أنا عندي بور انكدوت جي أوغور إني في الليل نقلي مقلي على خاطر الريحة تقعد لي في الدار. جي بروفيتي قليت بريكة وفما نهار آخر قليت فيه صوابع ولا معاصم ولا صوابع بريك اللي تحبوا تعيطوا لهم توما قليتهم في الليل. ريحة الزيت ما شميتهاش ما نشم في حتى شيء حتى شيء. قلت لكم الكوش نتاع قمر باش نشم فيها اي ديو سي كو الكوش نتاع قمر تتشم عليه تتشم عن بعد حتى شيء. المطعم كيف جو سي با كومون سا سفي مي نفرق حاجه حلوه وحاجه مالحه هكا هو اكثر من هكا لا. باهي السؤال الموالي من عند ساره. Fatouma, s'il te plaît, les symptômes du corona est semblable à ceux de la grippe ou pas? شو نقول لكم مرضت برشا بالغريبات قبل. فما حاجات كيف وحاجات لا. سخانه ديما تطلع لي كي نمرض معناها تطلع لي سخانه ماهيش سخانه برشا معناها elle n'a jamais dépassé 40 مش معناتها وانا مريضه بالكوفيد ما elle n'a pas dépassé 40. Les courbatures, j'ai toujours eu des courbatures qui n'ont pas de grippe ou la ce que je n'ai pas l'habitude d'avoir هما حست شم حست تذوق عمري ما ضيعتهم. فما مرة نقصوا لي طريف شمين سورتو ما نشمش وقت اللي جي اترابي دي الرجي في الربيع اللي فات. سينون الفشلة اول ما طلع تيست تاعي بوزيتيف وانا متاكده كنت اليوم باش يطلع بوزيتيف دونك جو نافي با دو لو ستريس الحقيقه لا حتى شيء. مي جافي دي بروجي قلت هاي سافا اتر اون اوكازيون واحد يقعد في الدار عندي برشا قضيت باش نقضيهم نبدل حوايج الصيف نبدل حوايج الشتاء نريقل اموري وما راعني الا النهار الاولاني قمت باش نعمل بيت قمر حسيت وقعت فيها 3 ايام كل يوم نوض ويزوز مراول. الفشله مي جو نو فو راكونت با ما تنجمش تمشي على ساقيك بالحق سي ديفيسيل تفشل نفشل ما عادش نتحرك ديما نحب نرقد. ذكرتني في الحبيله حاسيلو في النفاس مش النفاس اللحام تاع 3 اشهر الاولانيه اللي جا تو طون انفي دو دورمير. السؤال اللي بعده يجينا من عند اسماء قالت لي كيفاش تعديت بالكورونا وانتي محافظه وديما بالجيل والبافيت. الوغ جو سي با جو ني با لا موندر ايدي. انا محافظه الحقيقه نحاول جو في او ميو ما جو نو سي با بارفيت فما غيري برشا يعطيهم الف صحه خير مني. الحاجه الوحيده اللي فرحت لها في كيف مرضت والحمد لله نشكر عليها ربي اللي صحابي ما تعداوش على خاطر مثلا انا عندي صحابي كو جو سالي برشا بطبيعه الحال راسهم برشا بوسيت ديما معايا في الخدمه واذا كان هذوك النصوص ما يتعداوش ما يتعدى حتى حد خاطر مي فريمون نفطر معاهم نخرج معاهم بوز ندخل معاهم نحكي معاهم نخدم معاهم وديما حاطه الماسك نتاعي ما نحيتو جمله واحده. دونك اذا كان هذوك النصوص ما تعداوش جو سوي تري تري فيير دو موا فريمون. دونك نعمل جيل نغسل يديا نحط ماسك اما سا ماريف ما نحطوش معناها جو ني با اريتي دو فيفر. معناتها سكو جيسي دو دير سي كو في الفاغ الاولانيه نتاع الكوفيد في مارس ما عادش نخرج بالحق ونشد الدار وما نخرج جمله واحده ماكسيموم كي نخرج نمشي على البحر على ساقيه تريف هكا هاو. كيف رجعت توا في الاشهر هذوما معناتها بعد لا دوزيام فاغ وكل شيء جو ني با اريتي دو فيفر قعدت نعيش على روحي كهو المرض باش حسب ما سمعت وحسب ما قريت عليه باش يقعد يعيش معنا متواجد. جو ني با اريتي دو فيفر انا ونبطل ما عادش نخرج ما عادش نشوف صحابي ما عادش نشوف فاميلتي. العباد اللي رد بالي عليهم برشا هما لي بيرسون ا ريسك نوتامون امي وبابا حماتي وحمويا ما نمسهمش ما نبوسهمش ما نقبلهمش وما نطلع على مع قامت روحي. مي مع صحابي نتقابلوا نضحكوا نخرجوا ندخلوا نتعشاو مانيش باش نوقف في حياتي دونك مانيش راده بالي كل يراني راده بالي برشا في الخدمه جو ريسبكت لي ميزور دو سيكوريتي في البلايص اما ان بوبليك مثلا كي نخرج نتعشى مانيش نخرج حتى الماسك تاعو ما نحيش ني حقوقي باش نكذب عليكم لا. السؤال الموالي يجينا من عند وئام قميرة عسل نقطة. شنيا حسيت كيف خرج التيست بوزيتيف دونك قميرة عسل يفضلك انت العسل وعينك العسل والحلوين. بالنسبة لشنو حسيت وقت خرج التيست بوزيتيف جو le savais ce n'est pas une surprise ما نكذبش عليكم معناها الوقت اللي انا ماشيه نعمل فيه الطبيب كي كلمته في التليفون قال لي tu as
95% بوزيتيف. وانا نعمل في اللابوراتوار العباد اللي سالوني وعملوا لي الكيستيونير قالوا لي tu es à 96% بوزيتيف. معناها جو سافي او فون دو موا ماهوش حاجه لا نشم لا نسطع مباشره بدياغي، وكانت عندي سخانه وكنت معناتها وفاشله وعندي كانوا لي عندي لي كوباتور. واش نحب اكثر من هكا. اون بلوس بور لانيكدوت انا عملت تيست مع نص نهار يمكن مع العشرة نتاع الليل، فقط بالميل جاني ميل من عند لابوراتوار لقيت تيست بوزيتيف. وراجلي بجنبي قلت له عمار قال لي نعم، قلت له انا بوزيتيف، قال لي بالحق، قلت له والله صباح على خير. قلت على روحي خاطرني تعبت بالحق تعبت. جو ديفي جوست مورغانيزي من بعد. معناها انا كل افاكيو كل توتو حياتي معذب بيه. انا شنو اخرتها معذب بيه بالحق ما فهمتش. واصل. السؤال الموالي ياتينا من ايمان. قديش قعدت باش رجعت لك حاسه الشم؟ 8 جور. البارح قلت البارح وين رجعت لي حاسه الشم، دونك 8 جور بالضبط. انا قعدت في الدار لندي خرجت من الخدمه وسط النهار وقت اللي جي ديكلاري افوار لي سيمبتوم. مشيت عملت التيست هذاك باش نحسبه ما افغتير من انا نهار قعدت فيه في الدار، من اول نهار ضيعت فيه حاسه الشمس. انا الشمس دخلت بعضها الافكار في مخي. نعملوا بوز 8 ايام قعدت لي باش رجعت حاسه الشم. ولا هاني راكم جمله سافا. بشرى برشا ناس يقولوا اللي المريض بالكورونا يحس بوجيعه انسوبورتابل، صحيحه؟ اسكو صارت لك الحكايه؟ الحقيقه لا، سي تري تري سوبورتابل، سي اون غريب. سي جو دوا ايفالوي لا شوز سي اون غريب. الحاجات اللي بيزار كيف ما كنت نحكي فقدين حاسه الشم وحاسه الاستطعام، اسمه تطعم الاستطعام، حاسي لو ما نطعمش الى دياري فريمون اون دياري اتروس. اما سينو الحقيقه الوجيعه الي سوبورتابل. تعرف السخانه كيما السخانه اللي سنسين نمرضوا بها، تعرف لي كورباتور كيف كل شيء كيف الفشله. معناها واحد لازم يرتاح، اهم حاجه يرتاح يسمع بدنه. قال لك بدنك برا القدر قلت على روحك ما تعديش قاعد ليه حكايه خير. باهي يا بشرى. هاي سيدي السؤال الموالي من عند علاء. الحمد لله يا رب اسألني والهيد. الحمد لله. تعرف منين جاتك الكورونا ولا لا؟ مي فريمون اوكين ايدي، ما نعرفش، ما عندي حتى فكره. فما اون فورت بوسيبيليتي تكون قميره اي بورتور دو فيروس وعدتني انا، كيف ما فما نجم نكون انا جبتها من الخدمه، كيف ما جبتها من بلاصه اخرى مش من الخدمه. مي سي با لو بلوز امبورطون. لو بلوز امبورطون اللي احنا لاباس، عائلتي لاباس، اللي هي سي اون ايبروف دو بلوس واحد عاديها في حياته وخرجنا منها سلامات. مازلنا ما خرجناش، قاعدين نخرجوا منها سلامات وباش نكملوا نخرجوا منها بقدر الله. السؤال الموالي من ملاك. بقديه تيست البي سي ار يا ملاك وخايتش باش نحكي لك يا ملاك؟ 210,000 مليم، لا 210,000 دينار، لا 210,000 دينار معناتها 210 مليون. استني 200,000 و10 دنانير. 210,000 كارتة تحط في كارتة. كنت مش سألتوني أكثر حاجة توجع في المرضى شناهي؟ تيست بي سي ار على الفاس. باهي شناهي الدويات اللي خديتهم كي كورنت؟ واللطف عليك ان شاء الله تقوم لنا لاباس انت وعيلتك. الوغ هكا يتعداو جيني. شنو ما انواع الدويات اللي خديتهم؟ سي اون كيسيون كي روفيان اسي سوفون في انستغرام. من اللي مرضت قبل حتى ما نعمل الافاكيو وين يجوني ميساجات نجم نجاوب مش ما نجمش نجاوب. غير نو مونبيش اني نصور لكم لي ميديكامون اللي ناخذ فيهم ونقول لكم لو بروتوكول اللي قاعده نستعمل فيه. مي انا نخاف على خاطر الوقت اللي واحد يوليو فما ان سيغتان نومبر دو بيرسون قاعد يتابع فيه تولي عنده اون ريسبونسابيلتي. وانا ما ريسبونسابيلتي انفير فو اني نعطيكم المعلومه مش ما نعطيكمش. اما انا منين يضمن لي انه العبد ما عندوش مشاكل اخرين على الدواء اللي انا قاعده ناخذ فيه ولا قدر الله تصير له حاجه والا عوارض اخرى اذا كان من مخه يمشي ياخذها؟ انا مانيش طبيب وما عندي حتى فورماسيون ميديكال. تخولي اني نعطيك دواء تاخذه. انا ناخذ انتيبيوتيك خديته بوندون 6 جور، ناخذ في دي فيتامين وناخذ في دواء اخر على خاطر عندي
معناتها اون مالادي ابار نداوي عليها، هذا شيء مآمن. اذا كان انت تسالني تقول لي شنو هو البروتوكول اللي خديته، نسمي لك انا البروتوكول اللي قاعد ناخذ فيه. مي انا البروتوكول اللي قاعده نستعمل فيه بارابور على ميز انتيسيدون، بارابور البدني، بارابور لي ميزور تاعي، سخانتي، طونسيون تاعي، سكري، هذوك الكل. دونك انا ما نجمش اليوم نجي نعطيكم لا ليست دي ميديكامون اللي انا قاعده ناخذ فيها، خاطر نخاف ديغيغ عبد يكون قاعد يقوم عنده نفس الاعراض يقول راهي مانيش باش نمشي للطبيب، هاني باش نمشي ناخذ الدواء هذاك على خاطر ريت فاطمه قاعده تاخذ فيه. je ne pourrai jamais me le pardonner ça. donc ناخذ انتيبيوتيك، ناخذ دي فيتامين وكهو هذا هو. اما اذا كنت تحسوا باي اعراض بالحق ما نحبش نعمل هكا ابله طازه ومديره n'hésitez pas à aller consulter un médecin ou à l'appeler في التليفون ولا تطلب 190 ولا اللي هو كل فما بوكو دو بروتوكول، كل طبيب يستعمل في البروتوكول تاعو، فما بروتوكول OMS، فما اللي خدم عندهم لو بروبر بروتوكول افيك لو ميدسان دو ترافاي وكل شيء. دونك سويفي الطب، مش انا راني ما عندي حتى فورماسيون ميديكال تخولي نعطيكم حتى دواء، فهمنا؟ هاي خليني نرجع تويزينا من الجد. السؤال الموالي من عند رحمه، كيفاه تعدي نهارك في الكونفينمون؟ يا رحمه وخايتش باش نقول لك واش باش نحكي لك. هو يتعدى وهو يتعدى به ليالات ولانين وقت اللي انا وخيتكم فاش لو على بالي كان ربي ما نعديش، نعدي ناكل ولا راقد، هاني هزيت راسي، هاني رقدت، هاني جوست نقوم كان حاجات تخص قمايره، خاطر سي با ايفيدون كونفينمون وانت مريض ومعاك بنت، سا سي با دو تو ايفيدون. دونك نقوم وقت الفطور باش نفطرها، وقت تبديل كوش وكهو، سينو كلنا قاعدين فرد بيت، حاطين كتكتسل وعبد وميمي، الميمي اللي هي العروسه، وقاعدين كلنا يا نمشطوا في شعر ميمي يا نلبسوا في حوايج ميمي يا حتى شيء. دونك انا قاعده ريكش نشدك التليفون، اما مومون تعبت زاد من التليفون على خاطر الناس الكل يعطيهم الصحه ويرحم والديهم طلبوا يسالوا عليا، مي جيتي فريمون فاتيكي، تكون تعبت حتى من التليفون سكرت وحطيته على جنب، راقده نقوم تفرجت في سيريات، تفرجت في افلام، تفرجت في مسلسلات، في الاخر بالكل قمايره قررت اللي هي باش تستعبد التلفزه ونوليو نتفرجوا كان في شوف لي حد. دونك مشيت شوف لي حد هكا هو. يا سيدي نورمالمون كملت الاسئله اللي سالتوهم لي كلهم يخصوا الكورونا المحلوله، جاوبتكم عليهم الكل نافر ما ثم حتى سؤال او جاوبتكم عليهم كلهم. سورتو سي اون اكسبيريونس ماهيش ياسر فور سامباتيك على الراجل، اما حاجه وعشناها، ان شاء الله ربي باقي عليكم الستر الكل، ردوا بالكم على رواحكم، نوبلي با هاك لي جيست باريير. انا من قبل ما نمرض وقت اللي يبدا عبد يحكي على الكورونا يبدا ضرب ستريس، وليت زعما باش نصبر روحي، اون باش نصبر العبد لما طلعت في الدخل، باش نصبر روحي انا زاد، نقولوا اون فا تو سي باسي. تعرف حسب ما قريت فما عباد يحكيو و دي بروفيسور و دي ميدسان قال لك ديسي درك قداش فما 70% دو لا بلانيت باش يمرضوا. انا هاني كنت معك 60% دو لا بلانيت اللي مرضوا، الحمد لله يا ربي سلكتها، اما غيري ما il n'a pas eu cette chance. دونك نردوا بالنا على رواحنا وقدرة ربي تطير بيان. هكا هو عزيزينا من السيريو، انا نرجع نفصصهم شويه، ما نجمش نكون ياسر جديه. دونك rendez-vous dimanche prochain inchallah. Merci beaucoup pour vos commentaires, votre soutien, l'amour, je suis en train de lire vos commentaires, ما تقولوش انا مش قاعده نقرا وقاعده نجاوب بشويه بشويه. donc n'hésitez pas à utiliser ces commentaires pour me suggérer des vidéos. كان تحبوا لي نعمل فيديو من نوع اخر نوريكم حاجه ما تعرفوهاش ولا تعرفوها تحبوا تعاودوا تشوفوها. donc n'hésitez pas فتحوا مواهبكم على les différents réseaux sociaux, Facebook, Instagram, YouTube. ريقلوا اموركم. جو vous embrasse très très fort وان شاء الله الكلكم لاباس وعائلاتكم لاباس.